Bon، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عرضني فيديو نحب نرد عليه. عزوز تو عرضتني اسمها سهام بالخوجة، تو مازالت ترقص، معناتها الشيب والعيب، معناتها ما فهمت شي أنا في البلاد الكلبة ذي كرهت أمها به. donc قالت تخرجت هي الأسواق متاع تونس وقالت أي تاجر ما يقولش اسم ماكرون، معناتها ما يهتفش باسم ماكرون، نقتله. donc معناتها انت معناتها مصيب عطلك ذراعك و déjà انا فهمتش يعني كيفاش الحاكم داير بيك وحاميك لا فهمت انا. donc معناتها نحب نوجه نداء لسي قيس سعيد، يا سي قيس سعيد هذيش مع حالة اللي تهدد في التوانسة في الشارع وتقول لهم قولوا اسم ماكرون والا نقتلكم. donc شوف معها حالة سي قيس سعيد، هذه راهي هذه راهي ما فيهاش امان في تونس، تهدد طول في المواطنين. donc شوف معها حل. ورحمة الله تعالى وبركاته.